الو الو، هلو بقايا، شلونك؟ بقى انا مو زينة وحال الضيم حالي. ليش بقى ليش؟ تقول لي ليش وتسوي نفسك ما تعرف؟ لان انت خنتني وهي اقرب الناس لي وهي صديقتي. لا بقى لا، انا ما خنتك بقى، انت خنتني وانا بعد ما اريدك وما احبك. بقايا مو انا احبك، والله ما خنتك، بس كنت احكي ويا اختي واسمعها الاغنية الجديدة مال حسام الرسام. بقى انا ادق عليك الساعة 2 بالليل وتطلع لي مرة وتقول لي رقم الهاتف المطلوب مشغول حاليا، وانا محترق دمي، وفوق كل هذا تقول لي احكي ويا اختي. بقايا والله انا احبك، والله احبك، انت لو صدق تحبني كان جيت وخطبتني من اهلي. مو بقى انا بعدني صغير، وحتى ابويا من قلت له بالسالفة قال لي انت بعدك زعطوط وانا كويس زواج، وقال لي انت بقدم الفلسين. والله انا هذا الموجود عندي، اذا صدق تحبني تعال اخطبني من اهلي. بقايا عوفي شغلة الزواج هسه، انا احبك، وانا اقول لك اذا ما تجي تخطبني ما اريدك بعد. مو هسه دخلنا كبار، وانا اريد ندخل نفس الكلية انا وياك، وكل يومية الصبح اوقف بالركن واهديلك وردة حمراء. لا انا هاي الشغلة ما تصرف لي، انساني العاد. لا احبك، لا انساني، لا احبك، انساني احبك، انساني احبك، انساني احبك، انساني. يابا طبك مرض وطاح حظ اللي يحبك بعد. يا عوبة يا حقيرة يا ثولة، انا صوتك مشلب بيك واحبك، بس بعد ما احبك لو تموتين، لو تبقين بس انت بالدنيا. يلا ولي لك، شو صار عندك لسانة دبسة حيوان، بعد لا تدخلين لازين. يلا ولي.